بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا لاباس وبخير. غيبت عليكم بزاف، الله غالب ظروف. هجيتكم اليوم بالفيديو تاع الديول. مازالت عواشر ومازال شهر شوال، ان شاء الله اللي تحب تصوم وتحب دير البوراك هاي عندها الوصفة. وهذه الفيديو درتها في رمضان زعما، mais الله غالب ما كتبتش باش نحطها ننزلها في رمضان. شوفوا هم الورق، تشوفوهم كيفاه جاو ملاح، رهيفين وعلى الكيف. لهنا عندي كيلو تاع semoule دقيق ال renard، اللي لهنا ساكنين في فرنسا ال renard fine، la semoule fine. ولهنا عندي الماء، عندي 700 مليلتر. لهنا حطيت 700 مليلتر، والعجينه جاتني شوية جارية، شوية جارية. احسن تحطوا 600 مليلتر. نخسب la semoule تشرب لي، mais المرة دي ما شربش صافي. انتم حطوا 600 مليلتر عادي عادي، ما ديروش بارد بزاف، mais عادي من العين. 600 مليلتر ماء، voilà. تحطوا هاك بشوية، تلموا العجينة بيدكم. انا لهنا حكمه التليفون و même temps ندير بيد واحدة، c'est pour ça هذا ما نجمتش نلمها مليح. ال support تاع التليفون يساولني. voilà تحطوا 600 مليلتر ماء، في مغرف تاع قهوة ملح او نصف مغرف تاع اكل ملح. Voilà, une cuillère à café de sel, 600 ml d'eau et 1 kg de semoule fine. Voilà، تلموها، تخليوها تريح هكاكا 10 دقائق باش تشرب هكا شوية. الاخرى جيت هنا كما قلت لكم ما شربتليش. تريح هكا العجينة شوية، تسهل من بعد للعجن، ومن بعد تدلكوها على الطريقة هذه. انا الفيديو لهنا دار لي التليفون، نحسابه مدايره قد قد وهو جاني short، la forme تاع شورت. ما يسالش، من بعد درك تتعدل. كي تولهت لها عدلت التليفون. Voilà، تدلكوا على الطريقة هذه كيما هكا حتى هكاك 5 دقائق، تبدا ترطاب شوية العجينه. تنجموا تعملوا la semoule extra fine ولا semoule fine. انا لهنا كان عندي fine، درت بال fine. Voilà، شوفوا كي تعجنت كيفاه تولي على القوام هذا، وانا لهنا déjà جارية شوي. ومن بعد كي تعجنوها 5 دقائق توليو تريقوا بالماء بشوية بشوية. لهنا الماء لحقت، قلت لكم 700 في الاول، وزيد لحقت 300 مليلتر. 300 ذيك تحطوها بشوية بشوية وتدلكوا كيما هكا، هي تشرب وانتم تلحقوا الماء بشوية. لهنا شوية سرعت الفيديو. Voilà، يعني درت لكم وضحت مليح. صافي، هاني قلت لكم لحقت 300 مليلتر ماء، j'ai rajouté 300 millilitres d'eau. Au début, on a mis 700 millilitres et la deuxième fois, petit à petit, on a rajouté 300 millilitres d'eau. Voilà، تحطوا ديروا كيما هكا حتى يشرب شوية. Voilà، وتخبطوا هكا على الشكل هذا. كنت تحطوا الماء بزاف يتولي لكم غرايف. صافي، حطوا بشوية، هي تشرب وانتم تحطوا بشوية. Voilà، كي يدخل الماء مليح، شوفوا كيفاه طرات، ça y est. ولهنا حسيتها شوية يابسة، لحقت 75 millilitres d'eau. Je l'ai senti un petit peu dur la pâte. J'ai rajouté 75 millilitres d'eau. Voilà، لحقت 75 مليلتر ماء. Voilà، وحبست. صافي، المجموع في كيلو semoule، كيلو سميد، حطيت فيه لتر و75 millilitres d'eau، presque 100 millilitres، 1 litre et 100 millilitres. عندكم لهنا في الاخر كنت تحطوا الماء بزاف دفعه واحدة او يولي لكم غرايف، يولي ما فيهش العلك هذا كيما هك، يولي يتقطع علكم بزاف. Voilà، ça y est، العجينة حضرت معانا. دركا تخليوها هكاك 5 دقائق، le temps que توجدوا المقله، تسخنوا المقله وتوجدوا الكسرونه تاع الماء، باش كل مرة تبلوا يدكم قبل ما تحطوا في المقله، تبلوا يدكم ومن بعد تهزوا العجينه. وزيد كي تريح يزيد تتعدل العجين. Voilà، درت كسرونه هاك فيها الماء، تحطوا يدكم في الماء، تهزوا الطرف تاع عجينه من القصعه كيما هكا، يجي كيما هكا على القوام هذا، وديروا الطريقة واضحه. لهنا النار تكون مش قاويه، كنت تكون قاويه الورقة تجيك خشينه، وكون تجيك النار قليله قليله بزاف تولي ما تطيب لكمش في الحواشي وتولي تتقطع في الحواشي، تجي هكا تتنتف، تتقطع لكم في الحاشيه، ما تجيش الورقة مليحه. وكي تحطوا الورقة، كي تنحيوها حطوها، قلبوها باش تشيح شوية على الصرفيطه، وشوفوا كي تعود هكا transparent في الحاشية شويه، ارجعوا لها بالعجينه باش من بعد، parce que كاينين بنات قالوا لي تتفتت في الحواشي الورقه، خاطر ماكش قليله العجينه. كي تشوفوها transparent في الحاشية ارجعوا بالعجينه، زيد خشنوها شويه. انا نحرك المقله منه منه من باش تطيب، خاطر ماكش la plaque الكانون، المقله كبيرة والكانون جاي صغير. صافي، ندور منا ومنا المقله باش تطيب في النواحي كل. Voilà، شوفوا درك نرجع هكا في الحاشيه، شوفوا كيفاه هي transparente، ترجعوا لها بالعجينه ومن بعد تقفلوا لهنا، تخليو شوية باش ما تقطعش كي تحطوا البريكه تاعكم. Voilà، هاي جاية رهيفه باينة في المقله رهيفه. ها شوف، ما شاء الله جو على الكيف. Les meilleurs c'est الورق تاع la semoule، تاع السميد، تاع الفرينة ما كان له، ولا تاع ال pinceau هذيك جربتها وسيه ما كان له، تعب وفرات. والمقله يفوك تكون ما مش مخبوشه باش ما تحصلش. انا نمسحها هكا ب sopalin في الحواشي ذيك باش نحي التف هذاك وفرات. جديدة هذه المقله، صافي نخليها غير تاع درت فيها المسمن، ندير فيها المسمن وندير فيها الورق. شوفوا لهنا ذي كنت نحيوها قبل ما تدوروا تتقطع لكم، فوق تدوروا عليها بالعجينه، تعاودوا الحاشية ذيك تدوروا عليها بالعجينه. وكي تحطوا العجينة ذي اللي نحيتوها اللي كانت في المقله ونحيتوها، حطوها في القصعه côté، ما ديروش بها، خليوها تبرد ساعه، تهزوا طرف جديد، ومن بعد كي تبرد تعاودوا تديو معاها طرف خلاف وتكملوا بها. شوفوا لهنا كي عاد رهيفه وما طابتش، ها هي تقطعت لي. هاني قلت لكم لهنا هذه اللي درت بها تخليوها côté تبرد شوية، تهزوا واحدة جديدة، ومن بعد هاك ما ترجعوا ليها، تهزوا طرف معاها وترجعوا ليها. شو كي ترتاح كيفاه تولي زيد تتلوط على الكيف، زيد تتحسن العجينة وما تتحرقوش. ما تقولوش بالك خاطر ماكش المقله ما نقيسهاش. شوفوا لهنا ماهيش transparente في الحاشية، رجعت direct للوسط، تشوفوها كيفاه جاية مليحة. ولا كما قلت لكم ما تتحرقوش خاطر ماكش يدك ما تجي فوق العجينة، ما تجيش فين فوق المقله، ما هي تجي فوق العجينة. لهنا دورت لكم plusieurs fois باش تشوفوا مليح. شوفوا لهنا ترجعوا voilà كيما هاك، في ساعة ما تبطاوش، تفصوا النار متوسطه. لهنا ما نعرف كل رقم درتها نسيت. Voilà كي تحطوا الورقة حطوها مقلبه، ومن بعد كي تطيب هذيا الاخرى ترجعوها على وجهها normal. وما نحط ni زيت ni والو، ما يلصقوش. غير تبرد تحطوها، زيت ترجعوها فوق اختها و ça y est، تنحيوها normal. ومن بعد تحطوهم في ال congélateur في ديك اكياس. كيما نقولوا ديروا 8 بوراكات في النهار، ديروا كل sachet فيها، كل كيس فيها 8 ورق، وتخرجوا بال paquet. يعني كي تمشي يدكم ومن بعد سهلين. ولا لهنا شوية جات رهيفه في الحاشية. والمقله كي تعود خشينه تجي مليحة. ولا لهنا في الوسط نطول شوية باش تجي شوية épaisse، باش كي ديروا البريكه كما البريكه عنابيه ما تتقطعش. voilà، هام لهنا كملتم، جات كمية ما شاء الله، على ما اظن من عارف 25 ورقة ولا قداه، نسيت. voilà، جاو ما شاء الله رهاف، كي طيبوهم يجيو مقرمشين على الكيف، وتاع la semoule ما تتقطعش معاكم. ما تخليهمش في الثلاجة، كيما يبردوا لهنا ديروا اكياس. شوفي ما شاء الله تجي كعبه كبيرة. المقله تاعي je crois 30 ولا 32 سنتيمتر، تجيكم البريكه كبيرة والبوراكه كبيرة. شوفوا لهنا قلت لكم تتنتف، كي تعود رهيفه في الحاشية تتقطع لكم. c'est pour ça نقول لكم تعاودوا تدوروا في الحاشية. هذه كانت وصفه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، و n'hésitez pas ديروا like للفيديو لكان عجبتكم، وسمحوا لي على ال retard، ونقول لكم مع وصفة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم.